amis, كنتلاقاو اليوم في فيديو جديده فيديو cheveux. من مورا ما شفتوني انني صايبت شعري و je l'ai coloré en roux. طلبتو مني une routine capillaire, je m'exécute. Ça m'a pris un peu de temps باش ندير هاد لا فيديو tout simplement. هاد لا couleur de cheveux عمري درتها, c'est la première fois اللي غنديرها في حياتي et ça m'a pris un peu de temps باش نلقى vraiment la routine adaptée لهاد لا couleur هادي, surtout que le roux, je vous jure, c'est la couleur la plus difficile à entretenir. Quand c'était le blanc, mais le rouge, ça dégorge très très vite. Les pigments qui me sont mon morajou, je slash, comme elle dit. Donc, la quête des produits, garder une couleur très très vive et très pétante, parce que c'est ce que je recherchais au début. Je me suis une couleur très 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 pigmentée. Voilà, mon bridge, un truc très très clair, mais je vais quand même garder des reflets, des trucs liés ou ma bénigne et pigmentés, tout simplement. Donc, rani hata hnaia gadakshi diali, tout ce qui est cheveux, masque, huile, toner, عندي كلشي غنوريكم كلشي. Et d'ailleurs, واحد من الاسئله اللي كيجوني بزاف هي لا comment tu fais باش tu gardes les cheveux en bonne santé واخا كتصايبيهم بزاف كتصبغيهم à chaque fois, tu les décolores à chaque fois, كيفاش كديري pour garder des cheveux en bonne santé. اول secret هو avoir une routine capillaire adaptée. البنات راه غلط كبير انكم تمشيو تصبغوا ولا تمشيو ديروا ان ليساج ولا تمشي ديروا اي changement في شعركم sans avoir la routine capillaire adaptée après. راه ماشي غير غسل شعرك ودير اي ماسك ولا دير اي شامبوان ولا دير اي ابري شامبوان وخرج من الدوش والسلام عليكم سدات مدام. نو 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 نو, هذا راه غلط كبير. اي جو لدي بوكو حتى لخواتاتي حتى لماما حتى لعائلتي كنقولها لهم, كنقول لهم بلي راه خاصكم تعرفوا بلي سورتو الا درتو ان بلون ولا الا درتو ان رو راه كاينين دي فري ابري. راه خاصكم تكون عندكم فريمون واحد لو بوتي بودجي باش تمشيو ديكو تصايبوا شعركم, باسكو راه ça coûte cher de faire des changements capillaires à un coiffeur, et aussi pour acheter de bons produits اللي غادي تستعملوا ابري في الدار باش يبقى شعركم زوين هيلثي وديما لامع وما يتكسرش وما يكونش عندكم الباياس فوق راسكم تو سامبلومون. دونك البنات اللي قادين على هادشي واللي عارفين بلي يكون عندهم الوقت باش يتهلاو في شعرهم, باش يديروا دي ماسك, باش يمشيو ياخذوا دو بون برودوي, اليزي فونسي. انا غادي نعطيكم كاع لي برودوي اللي كنستعمل, اليزي فونسي. البنات اللي ما باغينش داك صداع الراس, اللي باغيين غير يغسلوا شعرهم ويخرجوا من الدوش ولا يديروا ان بتي ماسك مره ولا ان بتي بان دويل مره, la couleur, surtout le blond et le roux, les deux ne sont pas faites pour vous parce que c'est des couleurs qui sont difficiles à entretenir وشعركم ما غيبقاش يعجبكم من مورا je pense 5 الغسلات صافي ما غيبقاش يعجبكم, غتقولوا ناري هاد الكوافير خرج عليا ما كانش عليا هادي, alors que non pas du tout. غير tu n'as pas adopté la bonne routine tout simplement. Donc voilà, Canada là les deux couleurs ama tout ce qui est brun, auburn, noir, داكشي هذوك ما فيهمش مشكل. alors غادي نبدا par étape. غادي نبدا avant la douche تنساليو من après la douche. donc كما كتشوفوا عندي كلشي هنايا avant la douche, soit كندير un masque soit كندير un bain d'huile. دونك لو بان دويل tout simplement شنو هو خليط ديال الزيوت. عندي 3 تاع الزيوت اللي كيعجبوني بزاف اللي كومونديت فاش جيت هنايا لكندا من لو سيت لي زام فلور. نحاول نخلي لكم ان بار دانفو, ديما كنسى نكتب لكم داكشي في لا بار دانفو, سمحوا لي صافي والله الا غير سمحوا لي صافي, مي سميتو لي زام فلور. اي دوكو هامادو 3 تاع الزيوت اللي كنخلط واللي كندير ويل دو موتارد. الا رجعتو الاول لا ماشي الاول الثالث ولا رابع فيديو درتها في القناه هذه عامين كنت هضرت لكم على الويل دو موتارد, اي مازال الان جو لوتيليز حيتاش هادي واحد الزيت اللي توب واعره بزاف. هادي بور الناس اللي باغيين يقويو شعرهم, اللي باغيين يحبسوا لابوز, اللي باغيين يطولوا شعرهم, هادي سون زوكين هيزيتاسيون. عندنا في المغرب معروفه بزاف زيت الخروع, دايوغ راها عندي, مي هادي راه لي بلوز افيكاس كو زيت الخروع, حيتاش هادي اون فيت غادي تشوفي لكم لو كوير شوفولو وغادي تحرك لكم الدوره الدمويه, اي ال فا فو بيرميتر انها تسرع لابوز وتحبس لا شوت دي شفو. دونك لويل دو موتارد كنخلطها مع زيت الخروع. بيان سور خاصكم تاخذوا دو لويل بريسي ا فخوا بيولوجيك, ماشي داك التخربيق اللي كيتباع في مرجان وداكشي, باسكو هادوك فريمون راه سو ني با دي زويل بريسي ا فخوا, ما عندهم حتى شي منفعه, كيديروا بريسيون ا شو باش يكون عندهم بلوس د الزيت ويكون عندهم بلوس تاع الربح المادي, مي او فينال سو ني با دو لويل كي افيكاس.
اي حتى الزيت اللي كنستعمل وغادي تصدموا فاش غنقول لكم شنو هي لويل دو شانفر. ولويل دو شانفر بالعربيه هي زيت الكيف. لويل دو شانفر il est très efficace pour la pousse des cheveux et باش يحبس التساقط et باش يتقوى tout simplement. دونك انا كنستعمل هاد لي 3 زويل ensemble et كيعطيني لو ميلونج ماجيك tout simplement. سي لويل ماجيك. اولي باش تمشيو تشريو ديك الزيت اللي كتباع ب 350 درهم اللي كاع المغاربه تيشريو واللي ابارامون الي ميم با تري افيكاس، شريوها 3 زوج غيتقاموا عليكم ميم با 100 درهم وديروهم في الدار و غادي تشوفوا لي ريزولطا وغادي فريمون تقولوا لي شكرا. فاش كندير لو بان دويل كنخليه سوا توت اون نوي، انا سي سكو جيساي دو فير، ديما كنخليه الليل كامل كنبات به، اولا كنخليه ماكسيموم مينيموم واحد ساعتين حتى 3 السوايع باش او موان جو سي كو تشرب الماكسيموم من داكشي اللي درت. اي ابري كندوزو ليتاب ديال لو شامبوان اي ابري شامبوان في لا دوش. دونك انايا عندي هاد لا غام هادي كي اون غام انا جو تروف سي اون غام ميراكل. ابري شفت دي ريفيو سور يوتيوب كيقولوا بلي ما جاتش معاهم هاد لا غام. انا الصراحه جيم بوكو صافي دي موا كو وانا جلي تيستي اي صراحه تعجبني. سي لا غام Olaplex. La gamme Olaplex c'est une gamme juste géniale. Déjà le soin en institut, donc le soin اللي كديروا عند الكوافور كنموت عليه، تعجبني كيدير واحد ليفي على شعري جوست ماجيك. اي كندير دوكو هاد لا غام في الدار لو شامبوان اي لابري شامبوان. ابري هاد لا غام هادي سي اون غام كي تري تري ريش و كونسونطري. داكشي علاش لو شامبوان كنديرو جالتيرن اونتر هاد الشامبوان هذا و هذا ديال بيوغاش. عندكم هذا ديال بيوغاش واعر فريمون زوين بزاف. دونك جالتيرن اونتر ديال بيوغاش وديال اولابليكس. لي دو راه كيتباعوا في المغرب. اولابليكس جو سي كو كتقدروا تلقاوه عند كاليستا ولا بون الناس اللي كاينين في كازا ورباط ومراكش داكشي عندي نينوان. اي بيوغاش راه كاين لاباج ديالهم انستغرام بيوغاش كتقول لهم الشامبوان كيعطيوه لكم هذا زوين بزاف. اي سينون بور الناس اللي ما عندهمش مالوغوزمون بيوغاش اللي ما كيعيشوش في المغرب باسكو جو سي كندير الناس اللي كاينين في الجزائر اولا في هنايا في كندا اولابليكس راها موجوده ان بو بارتو. اي سينون عندي اوسي هذا ديال لا مارك او جي اكس. سي اون مارك لي زوينه وعندي لا كيراتين اويل. انا الحاجه اللي كتمرضني فيه سي كو لا تيكستور ديالو ثقيله و سي با اون بوم خاصك تدير هكا. دونك كنبقى كنورك كيمرضني عاد كيخرج. اي لا ميم شوز بور لو اولابليكس. لو اولابليكس شويه قاصح كيهبط كيطوفك ولكن سو سون دو تري بون برودوي اي فوز ايت سور كو فوز اوتيليزي دي بون برودوي بور فو شفو وانكم كتعاونوهم باش يمشيو حسن وباش يبقاو زوينين. الا شريتو لا غام ديال اولابليكس وسورتو الا شريتو لابري شامبوان ما تحتاجوش تاخدو ان ماسك افيك حيتاش il est concentré و il fait office de masque. الا ما بغيتوش تاخدو لو ماسك ديال اولابليكس تقدروا تاخدو هذا لو ماسك ديال موروكونويل. هذا سي ماسك واعر. لا مارك موروكونويل صافي دي زاني وانا كنشوفها كدور في انستغرام يوتيوب. كايلي جينر كديرها، سانا الناس كديرها، بغيف كاع لي غروس تيت تاع لا بوتي تيستعملوا هاد لا مارك. اي مالوغوزمون ما كنتش كنلقاها فاسيلمون في المغرب. اي فاش كنت في فرنسا كانت كتجيني شويه غاليه باش نشريها. جيت لهنايا شفتها كتباع في سيفورا زعمت لو ماسك داير 45 دولار. C'est pas donné pour un masque capillaire ولكن quand même راه لو فورما كبير. c'est un شحال c'est 500 ml je pense c'est 250 ml وفريمون كيبقى لكم. دابا راه صافي عليه شهر باش شريته مازال ما ضربت فيه حتى الربع ساشون كو كنديرو قبل شاك غسله. اي افون لا دوش فاش ما كنديرش ان بان دويل كندير هذا كنديرو على شعري كنخليه توت لا نوي ولا توت لا جورني ولا كنمشي به الخدمه ونجي ولا كنبقى فيه ساعه ساعتين مهم وصراحه يفي دو بيان ا مي شفو. سا ماسك اللي كيعجبني بزاف حتى لا كومبوزيسيون ديالو مزيانه ما فيش بزاف تاع لي سيليكون في دو لويل دارغون فريمون زوين هاد الماسك. فاش كنخرج من الدوش وكلشي وكنشوف بلي شعري الى كومونسي ا تيرنير ان بو بلي اللون بدا تيمشي صافي بدا كيرجع شويه داك لو مارون اللي كان عندي. Bah tout simplement je lui fais ce qu'on appelle un toner ou là ce qu'on appelle un repigmentant. C'est un produit ou là c'est une crème qui va venir repigmenter vos cheveux باش تعطيهم كثر تاع الحيويه. سي بحال قلنا ليكيفالون تاع لي شامبوان فيولي او لا تاع لي ماسك فيولي اللي كنستعملوا فاش كيكونوا عندنا لي شوفو بلون وكنبغيو نحيدو شويه تاع داك التون ديال كنبغيو نحيدو شويه داك الاورانج وداك لو جون. هنا ça va faire le contraire, ça va donner des pigments et ça va repigmenter les cheveux. انا vu que j'ai les cheveux roux mon sebak حلا كيما قلت لكم في الاول تاع لا فيديو c'est très très difficile à entretenir ودغيا كيمشيو les pigments parce que c'est pas des couleurs qui sont permanentes. les pigments دغيا تيمشيو. مي لقيت واحد البرودوي عرفتوا شحال فرحت فاش جبته كذبش عليكم il est pas très très cher
ou ça marche du tonnerre, on dirait بحال كتعاودوا تكولوريو vos cheveux. Tada! هو هذا البرودوي هذا de chez Revlon. Donc c'est le Revlon 3-in-1 cocktail, c'est le Nutri-Color Crème. هذا يا البنات يا البنات يا البنات bon bref je m'égare. هذا c'est une aubaine. هذا c'est le miracle اللي جاني هذا الشهر هذا. j'ai adoré و j'étais choquée من والله حتى je n'exagère pas, j'étais choquée من l'efficacité ديالو. je m'attendais pas à ça. زعما انا بيغمونطون repigmentant pour moi قلت زعما غادي بيغمونطي واحد شي شويه, مي فاش درتو تصدمت. دابا راه صافي 2-3 جور باش درتو مازال ما غسلتش شعري جوست ابري, اي مالوغوزمون ما تيبان لكم الشعر كيما في الحقيقه, مي مي cheveux sont devenus rouge de chez rouge de chez rouge de chez rouge. اللي شافني من مورا ما درتو قال لي نويلا عاودتي صبغتي شعرك, alors que pas du tout. C'est une crème اللي كتخليوها 15 دقيقه في شعركم اللي كدير لكم دي بيغمون دو مالاد. دونك انا خديت هاد الجوج, خديت دو روج باسكو انا دابا عندي دو رو, اي مره كنبغيه روج, مره كنبغيه ان بو بلوز اورانجي, مره كنبغيه ان بو بلو كويفري. دونك اوليو باش نمشي نبقى ندير دي باتين في un salon de coiffure, ça va me coûter une blinde, et en plus de ça une patine égale coloration, ça va un peu détériorer mes cheveux. خديت هادو اي دوكو فاش كنتشها حمر كندير هذا, فاش كنتشها بلوس اورانجي كويفري كندير هذا. صراحه واعر. هذا هو اللي درت ريسامون, سي لو 600 روج فو. نوري لكم هاو كيفاش تيجي بحال شي صباغه كديروا لي غون, حيت فريمون سا طاش سي بحال الصباغه ان فيت, وكديروه في البلايص فين بغيتو بلوس دو بيغمون, سوا في لي بوينت ولا في لي راسين ولا صافي كتمشطو كتخليوه 15 دقيقه. انا داك النهار صراحه خليته اكثر من 15 دقيقه, خليته قيلا شي 45 دقيقه. ومن بعد كتغسلوا شعركم بحال يلاه غاسلين بحال يلاه صابغينو هذا. ومن بعد عندي اوسي لو 740 هذا بور اليامات اللي كنبغي فيه ان بو بلوس اورانجي كويفري رو. دونك ها هي ديال لا كولور, شحال سي جولي. شعركم كيخرج بحال هكا. فريمون تصدمت, جو m'attendais pas à ce que vraiment ça marche هكا. هي صراحه زوين. سي ان بتي فلاكون بوم بحال هكا. نورمالمون هذا كيدوز لكم 11 اوتيليزاسيون. خديته ب $22 من مات اي ماكس. مي سينو بور الناس اللي هنايا راه كيتباع ان بو بارتو عند لي كوافور. شفتو فريمون متلص هذا. اي في المغرب صراحه جو سي با فين تقدروا تلقاوه, مي جو سي كو لا مارك ريفلون كتباع في المغرب, دونك نورمالمون غتلقاوه. و ابري صافي كنشفوا الشعير وكنابليكيو لو ماء, كنابليكيو لو سيروم, لي بروتيكتور دو شالور وكاع داكشي كامل. جو لافي ديجا مونطري في ما روتين ليساج دو شوفو اللي غادي تلقاوه في ماشين, درتها غير با لونطون, مي غنعاود نوريكم دوك لي برودوي. دونك فاش كيكون شعري يلاه فازك وكيكون شويه مشبك وشويه فيه لي نو, كنستعمل هادي mon bébé, le spray bébé crème de chez Wella que j'utilise depuis des mois. C'est le Color Brillance. En fait il donne de la brillance, il va venir démêler qui j'ai la spray. C'est un lait qui va venir démêler les cheveux ou qui ou les رطيبين وزوينين و ça les hydrate. donc كنستعمل هذا. juste après فاش كنكون غادي نصايب شعري كنستعمل هذا, باسكو هذا سي ان لي بروتيكتور دو شالور. البنات ضروري ان بروتيكتور دو شالور, ما تقولوش لي لا وما تيدير والو كاع داكشي. نو سورتو البنات اللي كيصايبوا شعرهم بزاف, اللي كيصايبوا شعرهم مره في السيمانه ولا جوج المرات في السيمانه, راه خاصكم ضروري تحميو شعركم مسكين. راه كدوزو بحال دابا بون الناس اللي كيدوزو لي بلاك, راه 200 درجه على هذا. تصوروا نتوما ديروا 200 درجه على لحمكم وتشوفوا, راه فريمون راه كيحرق داكشي. علاش utiliser un protecteur. وانا اللي كنستعمل هو لو كيغاستاز راه موجوده في المغرب. اي لي سبري بروتيكتور موجودين, تقدروا جوبونس تلقاوهم في كارفور ولا مرجان. كاين تاع شوارسكوف, كاين تاع فرانك بروفو, كاين ديال بزاف تاع لي مارك. مي انا كنستعمل هذا, اي او ميم طون سي ان لي كي فا فينير بروتيجي لي شفو, اي او ميم طون غادي هيدراتي لي شفو وكاع داكشي. سافا يوليو زوينين تو سامبلومون, ما غيبقاوش ساك وغاش وغيوليو هكا بريون زوينين. اي فاش كنصايب شعري وكنسالي ضروري الفو غيدغاتي لي شوفو, باسكو فاش كندوزو لي بلاك ولا فاش كنصايبو بلا شالور شعرنا كينشف ان تو بتي بو. دونك كنستعمل هاد لي دو سيروم. جو سويتش انتر لي دو حيتاش ما نعرف انا كيجيب لي الله بحال شعري
الا بقيت كنستعمل ديما لو ميم برودوي داك البرودوي ما كيبقاش يدير مفعول. جو سي با واش سي فري او با ولا غير انا تيجيب لي الله اعلم. مي بون انايا جو سويتش entre les deux. donc عندي هذا تاع كيراستاج اللي جو فولي ديجا مونطري. هذا سي pour les cheveux très abîmés et très secs. فيه دو بومب، فيه اون بومب كتخرج ان جيل وفيه الاخرى كتخرج اون كريم. et داك لا كومبينيزون تاع لي دو غتعطيكم فريمون اون فورمول تري ريش pour vos cheveux اللي غادي تغديهم واللي غادي elle va les nourrir en profondeur. elle va lisser le cheveu. ou en plus de ça غادير بحال قلنا un film protecteur على لو cheveu اللي غادي يحميه من الاضرار الخارجيه لا بولوشن كاع داكشي. اي فاش ما كنستعملش لو كيراستاس كندير هذا لو اولابليكس. هادي واحد لو بوتي سيروم اللي شريت نهار خديت لا روتين كابيلير. سي لو نيميرو 7 لو بوندين اويل. هذا شفت الناس كيشكروه بزاف، واعر مات واعر ريفولوسيونير مات ريفولوسيونير. وج لي بري شريته صراحه زوين. عرفتو هذا راه دابا راه شهر وانا كنستعملو فراسكم. وتقريبا كل نهار كنديرو. ما كنديرش سيروم غير من مورا ما كنصايب شعري ولا لا، وهي من مورا ما كنصايب شعري وصافي. كنبقى نديرو اشاك فوا يبان ليا في الحمام ولا اشاك فوا ما عرفتش اشاك فوا كندير شويه السيروم في شعري بوغ يدغاتي. صراحه هو راه زوين و كتجي نتوما انا ندير كديروه هكا كتبللو شويه وصافي. زعما vous n'avez pas besoin de beaucoup de produits pour hydrater vos cheveux. ديروا منه شويه وريحته زوينه بزاف. مي زعما ما جانيش واو زعما كاع داك الضجه اللي دايرين عليه داك البوندين اويل نيميرو 7 اولابليكس ما عرفت شنو. مي زوين صراحه زوين. كانتو شوفوها جيسبر واش بان لكم الفرق ولا لا. انا بدا كيبان ليا يا ربي كنتو نتوما كيبان ليكم مي شفو كيوليو beaucoup plus brillants. Après c'est normal, c'est un sérum, mais ils sont كيوليو hyper souples. ça ne بحال دابا هذا vu que c'est un gel et crème il alourdit un tout petit peu les cheveux. كيولي واحد شويه ستيكي. خصكم تسناو واحد نص ساعه ولا حتى كيشرب شعركم لو برودوي عاد كيولي فريمون زوين وهكا ايريان و لومينو داكشي. هذا لا، هذا تاع اولابليكس سي انستانتاني ما كينالورد با لي شفو وكي كديروا ان فيت كيعطيكم داك ليفي واو في لي شفو. دونك صراحه تيعجبني هادو بجوجهم واعرين. كانت هذه هي لا روتين كابيلير ديالي. جيسبر تكون عجبتكم وجيسبر ما نكونش كثرت عليكم. بيان سور vous n'êtes pas obligé de faire tout ça vos cheveux. كاين بزاف الناس غيجيو هادشي كتير بزاف غيجيو هادشي واي هادشي كامل خصني نديرو باش يكون عندي شعر زوين كاع لا كاع ندير شويه الزيت البلديه وانا خارجه من السوق. ولكن نو انا غير جو مونطر ce que moi je fais parce que je suis une passionnée, parce que j'adore les produits, j'adore utiliser plein de choses, j'adore نتهلا في راسي. Je le dis toujours, vous n'êtes pas obligé de faire la même chose ou d'utiliser les mêmes produits que Anna. Alors je vous partage ma routine, ce que je fais réellement. Et voilà, j'espère que tu connais comme la vidéo. J'espère que vous savez tout. Il a comme une question sur l'entretien de les cheveux roux, ou là sur un des produits, ou là sur les cheveux. N'hésitez pas à me le dire en commentaire. Je me ferai un plaisir de répondre. Ou ça fait likez. Yalla, Anna نتسناكم. Yalla likez. Abonnez-vous, yalla نتسناكم تابوناو. Yalla, je compte sur vous, likez la vidéo, abonnez-vous à la chaîne, ça me fera grand plaisir. D'abord vraiment j'essaie d'être très active sur la chaîne et ça me manquait. Et depuis que j'ai recommencé à tourner des vidéos plus souvent, je me sens beaucoup plus épanouie وفرحانة أكتر. والله لا نتوما كتفرحوني اكثر. دونك فوالا جو كونت سور فو. لايكي لا فيديو، شاركوا القناه، اكتيفي لا كلوش دو نوتيفيكاسيون باش اشاك فوا نحط الجديد طلع لكم une petite notification. ديك الساعه تكون عندكم الخيار انكم تشوفوها او لا. et انا جو retrouve très prochainement في une nouvelle vidéo هنايا على لا chaîne. gros bisous, باي. يلا بركة.